هو غدر ما يحاول يجي يشكي لي، بس عم حاول يساعده، ما عم لاقي طريقة. بدي اياكم بس تسمعوه، انه تكونوا يعني جد سند إله. انت اللي بتتذكره احكي معي مشان يفهمنا. شلونك صاحب؟ رمضانو. المهم ما بتتذكرنا، نحن بنتذكرك. إيه. خيو. شلونك ضيعة؟ شو علوشي. اخبارك؟ شو اخبار العراقي صاحبي؟ بدنا نحكي لك عن الوضع هون بسوريا خيو والله. معلم الوضع حاليا يعني عبارة عن A few years later. فنحن ما فينا ننزل حسن حسين. شلونك يوسف مشان الطابة ليك؟ بعرف مغلي قصر وتكون تلعبوا هيك، هلا ليك نحن بنلعب بس نزلنا مدرسة، إذا ما فينا اخواتي بيلعبوا. A few years later. حاول يفهم اي شيء بال voice لحتى يحكي فيه. مشان يلاقي لي مش حل مشكلتي هاي الكفو بدي والله بدنا نحكي لك عن قصة صايرة معنا. المهم ما بتتذكرنا، نحن بنتذكرك. خيو. نحكي. تفرجوا الرد. شباب، بس في عندك اول 17 ثانية من ال voice مو مفهومات، بالله ارجع عد لي، يعني بعت لي voice كامل. دخيل الله، دخيل الله، شو شربانين من الصبح يا زلمة؟ يا زلمة شو شربانين من الصبح يا زلمة؟ الساعة 2:30، شو الشيء اللي مخلاك انتو اياه بهالرواق هذا يا زلمة؟ يا زلمة بيديني ما بعرف، وحياة الله ما بعرف شو بدي احكي. دخيل الله يا زلمة، لك كفروا الولاد من الصبح يا زلمة. صاحب الرد تبعك بدي نزله، بس بغبش لك صورتك انه هذا انت ولا لا؟ أنا قلت عيب. يعني هيك. لك لا لا، شو غبيش ما تغبيش، خلي النسوان تعرف كلها انه هذا انا. حط صورتي بالعرض، حطها بنص الفيديو، خل غبشكم. كذب يا الله.